سان لوك هو يوم اللي كيدخل هنا باش يشعر بالهيبه ديال المكان اللي داخل فيه، انه كيديروا ليه كبير وعالي. وبصفه عامة الدين المسيحي في العالم كيلجا لبناء الكنائس بواحد الشكل اللي هو شكل فيه واحد النوع من العظمة وفيه واحد النوع من الضخامة اللي هي كتمثل عظمه الاله الخالق اللي رفع السماء بغير عمل. ولهذا ملي مشاو المسلمين للشام، وكان الشام فيه المسيحيين وكانوا فيه الرومان، وكانت الكنائس تما اعلى من المساجد، قال لهم يعني معاوية بن ابي سفيان عليوا المساجد باش ما تبقاش كنائس النصارى كتبان عالية وفارهه ومساجد المسلمين قميئه ووطيئه. قال لهم الله تعالى في القران كيقول في بيوت اذن الله ان ترفع، يعني ما دام الله اذن لنا ان نرفع المساجد ايضا. من هنا قلت تلقاو مسجد اللي في هذه المعلمة اللي في هذه المدينة المختاريه هو مسجد الحسن الثاني، ما عندوش الميزة ديال الوسوعيه واسع واسع واسع، ولكن عنده الميزة ديال عالي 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 عالي. فهذه الجمالية تسمى جمالية الضخامة. شكرا. Merci. شكرا.